السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة بنعلن عن خبر صار، خبر وإنجاز طبي ممتاز، وهو شفاء أول امرأة من الإيدز بعد زراعة خلايا جذعية من متبرع مقاوم لفيروس الإيدز. هذه السيدة شفيت تماما بعد علاج دام حوالي 14 شهر. هذه السيدة متعددة الأصول العرقية. احنا عارفين ان حصل نجاح قبل كده لرجل أبيض في ألمانيا، وأيضا لرجل لاتيني، دي تعتبر ثالث حالة تشفى تماما من الإيدز. طيب، عايزين نعرف تفاصيل أكتر عن هذا الموضوع. هذه السيدة التي شفيت تماما كانت من إحدى الحالات اللي هم حوالي 25 حالة تمت عليهم التجربة في الولايات المتحدة الأمريكية لعلاج حالات الإيدز اللي هي مصابة بأمراض خطيرة زي الليمفوما أو اللوكيميا، يعني سرطان في الدم. هذه السيدة كانت تعاني من سرطان الدم، وأيضا كانت تعاني من الإيدز. تم علاجها في المرحلة الأولى بعلاج كيماوي للقضاء على سرطان الدم، ونجح العلاج في التخلص من سرطان الدم. أما بالنسبة للإيدز فتم حقنها من حبل سري لشخص مقاوم لفيروس الإيدز. ونجحت التجربة في ان بعد زراعة خلايا جذعية في جسم هذه السيدة لمدة 14 شهر من العلاج، هذه السيدة تخلصت تماما من فيروس الإيدز، وما كانش عندها أي أعراض للإيدز، وفي نفس الوقت تحسنت حالتها جدا جدا، ولم تحتاج إلى علاج آخر اللي هو العلاج الثلاثي اللي احنا بنستخدمه عادة في علاج مرضى ال HIV وحالات الإيدز. طبعا ده بيفتح الباب وبيفتح باب الأمل لكل حالات الإيدز. لما تكون حالة عندها إيدز وفي نفس الوقت عندها سرطان بالدم وتشفى تماما من سرطان الدم ومن الإيدز، ده بادرة أمل لكل مرضى الإيدز. طيب، هل هذا العلاج هيبقى متوفر لكل حالات الإيدز؟ لا، هذا العلاج متوفر لحالات معينة، زي ما قلت لكم الحالات اللي هي عندها لوكيميا أو سرطان دم وعندها إيدز. طيب، عايزين ناخد فكرة عن الحالات اللي هي الناس اللي عندها مقاومة لفيروس الإيدز أو فيروس نقص المناعة المكتسبة. في بعض الأشخاص وجدنا عندهم مناعة طبيعية ضد فيروس الإيدز، هم حوالي 2% ل 3% من سكان الأرض، وهؤلاء الأشخاص عندهم طفرة جينية وراثية، وهؤلاء الأشخاص ما عندهمش مستقبلات اللي هي أساسا بيستخدمها فيروس الإيدز لاختراق الخلايا بتاعة جسمهم، وبالتالي طالما مش موجودة هذه المستقبلات يبقى فيروس الإيدز ما بيقدرش يصيبهم. طبعا احنا استغلينا هذه المعلومة في ان احنا خدنا الخلايا الجذعية من الحبل السري بتاع احد هؤلاء الاشخاص ونقلناه لهذه السيدة، وبالتالي هذه السيدة نجحت في التخلص من فيروس الإيدز. طبعا احنا بندعو لعمل بنك للخلايا الجذعية من الحبل السري لهؤلاء الأشخاص المقاومين لفيروس نقص المناعة المكتسبة أو الإيدز.
لو تحقق هذا هيبقى عندنا كمية كبيرة من الخلايا الجذعية، وهؤلاء الأشخاص مقاومين لفيروس الإيدز، وبالتالي هننجح في زيادة الحالات اللي هتستفيد من هذا العلاج. طبعا ده أيضا بيتواكب مع التقدم الكبير اللي حصل في العلاج بالأدوية ضد الفيروسات. احنا عارفين ان في خلال السنتين اللي فاتت حصل انجاز كبير ضد فيروس كورونا، وبالتالي تم الاستفادة من هذا التقدم في إحراز تقدم آخر بالنسبة للوقاية من فيروس الإيدز. احنا كان عندنا أقراص بتتاخد يوميا للوقاية من فيروس الإيدز، أصبح عندنا حقن أيضا بتتاخد مرة كل شهرين للوقاية من فيروس الإيدز. ده معناه إيه؟ ده معناه إن إحنا دلوقتي ابتدينا نحاصر هذا الفيروس اللعين، وابتدت مؤشرات تبشر بالخلاص ونهاية هذا الفيروس اللعين، وإن شاء الله في المستقبل القريب هيتم شفاء المرضى نهائيا من هذا الفيروس اللعين. طبعا احنا عارفين في الوقت الحالي ان مرضى الايدز بياخدوا العلاج الثلاثي يوميا. طبعا هذا العلاج بيؤدي الى عدم تكاثر فيروس الايدز والسيطرة عليه ومنعه من عمل مضاعفات للمريض. لكن لازم المريض ياخد هذا العلاج الثلاثي طوال عمره للسيطرة على فيروس الإيدز. لكن في الحالة اللي احنا قلناها دلوقتي، اللي هي أول امرأة تشفى تماما باستخدام الخلايا الجذعية من الحبل السري لشخص مقاوم لفيروس الإيدز، ده يعتبر إنجاز تاريخي. زي ما قلت لكم في حالتين قبل الحالة دهيت من الرجال شفوا شفاء تام، وهذه السيدة تعتبر الحالة رقم 3. وزي ما قلت لكم هم 25 حالة تحت التجربة. طبعا في الوقت الحالي احنا مستبشرين خير ان يتم القضاء نهائيا على فيروس الايدز في العالم كله في خلال وقت قريب. طبعا احب انوه ان في بادرة ان احنا نحاول بقدر الامكان نعمل مركز طبي كبير لعلاج حالات الايدز في بلادنا العربية، خصوصا في العواصم او في المدن الكبيرة، ويتم التبرع لهذه المراكز، لان طبعا ممكن تكون هذه المراكز تكلفتها عالية، وممكن يكون المريض بتاع الايدز ما يقدرش يتحمل هذه التكلفة. وبالتالي انا ادعو الدول العربية لعمل هذه المراكز، ويعني اناشد رجال الاعمال والاندية الكبيرة ورجال الصناعة ورجال الاستثمار في التبرع لهذه المراكز، على اساس يبقى في هذه المراكز مجموعات متخصصة من الأطباء على مستوى عالي، استشاريين حميات، استشاريين دم، استشاريين أورام، استشاريين مخ وأعصاب، أيضا تكون مزودة بمراكز أشعة، معامل تحاليل على أعلى مستوى. زي ما احنا شايفين العالم كله بيتقدم وبيعمل أبحاث، وإحنا عايزين نبقى على مستوى هذا التقدم التاريخي. أشكركم جزيل الشكر، وأتمنى أن كنتم جميعا تكونوا بصحة وسعادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.